السلام عليكم خواتاتي خياتي، كيف راكم؟ الحمد لله تكونوا لاباس. اليوم عندنا طرونيه ولا حلوة الطابع المعروفه عند الجزائريين، وكاين اللي ينجحوا فيها وكاين اللي ما ينجحوش فيها. وان شاء الله حنا نعطيكم مقادير مضبوطه ان شاء الله اللي ينجحوا فيها كامل البنات، اللي يعرفوا لها يعرفوا، اللي ما يعرفولهاش معليش، رانا نتعلموا كامل مع بعض ان شاء الله. نبداو البركه. نبداوش في هذه الوصفه، فيها نقيسو بالكيال هكذا ونشوفو. عندنا هنا 3 حبات بيض كيناهم في هذا، وعندنا كيلو هكا تاع زيت وكيلو تاع سكر. عندنا لافاني، هذه اللي قلت لكم نجيبها بالميزان، هي ريحتها شابه خير من تاع لي بواط ولا تاع ساشيات. وعندنا زوج نواره. عندنا الطابع هذا بطرونيه فيه حلوة الطابع كما قلنا، والشكل هذا فيه بزاف اشكال. وعندنا السيليكون هذا باه ماشي بيه نصبغو به الطونيه تاعنا. عندنا حبه بيض باه نسيبوها الوجه الطونيه. عندنا شوكولا تاع الفيرميسيل، هاهي شوكولا. وعندنا واحده اخرى فيها لي كولور. نبدا على بركه الله باش نخصصوا في هذه الوصفه. عندنا 3 حبات بيض، نزيدو كيلو تاع السكر، نزيدو لهم واش قلنا مغرفه تاع لافاني تكون مملوءه. قلنا لافاني تاع الميزان غير تاع الساشيات ولا تاع لي بواط، هذه ريحتها مليحه وتجيكم كميه مليحه. خساميل وتجيب لكم كونتيتي مليحه. ونزيدو كيلو تاع الزيت هاك. نخلطو كلش مقادير كامل مع بعض. نحن نستعملو فاشيط، واللي عندها باطيغ غير بالباطيغ، واللي ما عندهاش غير بالفخاش سي با لابين. هنا نستعملو لي بيترين والو ولا باليد نورمال. نخلطو كامل هاد المقادير كما كتشوفو خواتاتي كامل مع بعض هاكا مليح. لازم الزيت هذاك يخلط مليح مع السكر والبيض واللافاني اللي قلنا ليكيد. لازم تخلطي مليح بالزيت، لازم يندمج مليح مع البيض هاكا مليح. بهذه الطريقه نخلطوه حتى يندمج مليح. واش قلنا البيض مع كيلو زيت مع حبه بيض مع كيلو سكر مع لافاني قلنا هذه تاع الميزان خير، وتجيكم كونتيتي مليحه. نخلطوهم مليح ومن بعد نكملوا الوصفه. وكنشوفوا خواتاتي واش نديرو، نزيدو الفرينه اللي غربناها بالميزان، ناخذوها ونبداو نحطو فيها. ونزيدو واش قلنا 2 ساشيات، اللي كل ساشيه فيها 10 غرامات، 2 ساشي لازم. ان شاء الله راكم تنجحوا فيها. اللي ما نجحش فيها يسيي على طريقتي ان شاء الله هذه المره ينجح فيها. هكذا كما راكم تشوفوا. ونبداو هذه الخليطه ولا باليد، نبداو ندخلو مليح في هذيك الفرينه مع داك البيض والسكر والزيت وهذوك زوج نواره هي لي فيرشينيك اللي ما يعرفش العربيه. لي فيرشينيك لكل ساشي فيه 10 ملغ، معناتها 10 غرامات. ونبداو هكا نخلطو حتى نتحصلوا على عجينه طريه. نبقاو نخلطو حتى تولي لنا عجينه طريه ومن بعد نكملوا. شوفوا يا البنات، انا خلطناها. شوف لازم تكون
تجينا شوف طريه هكذا، تكون ما قاسيه ما هي هكذا، تكون تنحكم هكذا. فكي تحليها تنحكمي فيه. شوف كيف حليناها دركا، شوف هكذا تكون شويه خشينه. شوف تكون شويه خشينه، ما تكونش تهبطيهاش رقيقه كاع، هكذا تخليها شويه خشينه. ومن بعد عندي انا زوج انواع تاع الطابع. هذا نوع تاع الطابع يعني هذا مسنن، وعندي هذا الاخر، هذا فيه قلوبه فيه انتي واش حبيتي، اللي حبيتي ديريه. ناخذ دوكا هذا نبداو نشكلو هكذا بهذه الطريقه. هذا الشكل الاول. نوريكم كيف تكون شوفوا كي نحيو لاطاط، شوفوا كيف تكون. لازم تخليها، شوف باش تنجح لكم الطرونيه حلوة الطابع تاع زمان. هكذا لازم تكون نزيد نوريكم اخرى هكذا. هذه طرونيه حلوة زمان، لازم تكون شوف تكون خشين شويه، ما تكونش هابطه كامل، تكون شويه عريضه هكذا بهذه الطريقه. وانا نوريكم الشكل الاخر، الشكل الزاوج. الشكل الثاني مقلوبه. شوف القلب كيف يكون، شوف يكون شويه خشين. نحطو مع الاخرين هكذا بهذه الطريقه. شوف يكون هذه هي اللي تنجح لنا يا البنات حلوة الطابع، ولا كما كنا نقول لها زمان طرونيه. وفي بلدان اخرى في المشرق العربي على باش يعرفوا لها ولا عندها اسم اخر. هاهي ماهمش يصابلي هادو، هذه طرونيه. نكملوا نشكلوا كامل هكذا، ونوريت لكم العجين ما يكونش رقيق ما يكونش هابط، يكون بهذه الطريقه. ولكم التزيين تاعهم دوكا يا البنات. ها نشوفوا شكلناهم، ونوري لكم دوكا واش نديروا حبه البيض، نزيدوا لها شويه قهوه، وناخذوا هذا تاع السيليكون. قلت لكم على تاع السيليكون ماهوش كيما الاخر بالاسنان تاعو، ما يهبطلناش الحلوه تاعنا، ولا كي تكون حاجه فيها خماره تاع الخبز اي ما تهبطش عليه. هذا دايروا السيليكون النوعيه اللي تخيريها كيما لازم. هذا انا نعطيكم غير تدابير مليحه باش ان شاء الله كامل تستفادوا، وهذا يفيد الاخر ان شاء الله. نبداو نسيو فيهم هكا بهذه الطريقه هكذا كما راكم تشوفوا البنات. هكذا بالبيض وزدنا له قطرات من القهوه. اذا عندكم نسكافيه اللي ما عندوش قهوه طايبه اللي هي عندك موجوده في الدار هكذا بهذه الطريقه. ومن بعد نزينوها هنا الشكل الاول ديال المثال هذا تاع الكاطو ذوق الشوكولا بهذه الطريقه هكذا. وعندنا النوعيه الثانيه كمثال بصح ملون هكا بهذه الطريقه نديرو هكذا كما راكم تشوفوا يا البنات. هكذا زينوا نكملوا بهذه الطريقه كامل الحلوه تاعنا هكذا. ولازم ما تكونش هابطه كما فهمتكم هكذا. نشعلوا الفوغ تاعنا باعلى درجه ب 280 درجه حراره الفوغ، ومن بعد نقصولو في الوسط ونحطوهم في الوسط يطيبوا، ونخليوهم ما نحلوهمش لضرب اللون، ندخلوهم ونخليهم كي يحمروا لنا. تحبوا تشعلوهم من الفوق واللي ما عندهاش تشعلها من الفوق تشعل من التحت. كي تشوفها طابت تشعل من الفوق شويه، تحمريها برك شويه وتخرجيهم. ومن بعد نتلاقي في الصحن التقديم ونوريكم كيف تجيونا. هاي البنات شوفوا كيف جاتنا. هاي جاتنا ما شاء الله كيما طرونيه تاع زمان اللي كنت تنباع، وكاين بزاف البنات ما نجحوش فيها ما شاء الله. هنا طيرت لكم شوفوا يا البنات حتى في الفوليوم تاعها. شوف شوف من تحت محمره ومن الفوق ثاني تجينا ما شاء الله. وان شاء الله اللي راهو ما نجحش فيها هذه المره ينجح فيها
وان شاء الله ما تنساوش تفعلوا الجرس، ديروا سبسكرايب وديروا اللايك باه ان شاء الله يوصلكم كل جديد، وان شاء الله مع بعض، وبالسلامه عليكم.